ايه حاضر؟ والله دحك الله وكيل محمد كفيل. اعز العراق من الجنوب للشمال، شيعة سنة مسيح. والله احترمهم احترام شديد اللهجة. الو. يعني بأرض وحدة والعرض وحدة والنكاح النيش وحدة واللحس والماص. احنا نلحس ونمص ونرضع داخل المنطقة. مفخخة، قالت مفخخة شيني والله، شيني والله جاي شاتله آدمي. يعني انت وين تروح من الله؟ هو من قتل نفسا كانما قتل كل الانفس. نعم. جاي شاتلك 100 واحد ابن القندره، يعني هذا جهاد، هذا يعني تذبح ادمي على فلوس. نعم. والله انت تنطيني فلوس اروح اذبح واحد، والله لو تملك لي العراق ما اذبح واحد. عمي وين اروح من الله؟ باكر عذاب، يعني ما وراه عذاب. شكلك جايفه. اوف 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 يا ابن الكلبة، نيش امك. فاهمني؟ نيش امه حلال، بس من تقتل واحد حرام. ايوه. اي بنضرب لك زبن زين. احنا كلنا من الخارج ترى، عبالك انت شيعه والسنة ناس تذبح ناس. والله هذول الشيعة والسنة فلا واحد يقدر يذبح واحد، بس كله من الخارج، كله والله كله من غير دول. والله انت تيجي تقتل بشر، والله انا لو يملكوا لي الدنيا العراق اكو اقنى منه، يملكوا لي اياه يقولوا لي اجرح بشر ما اجرحه. لان تدري ليش؟ يعني انا اني صحيح اشرب، اسكر، ارضع، الحس، انيج، بس بشر موت، الموت لا، الموت اقف عذاب الله قوي، عذاب رب العالمين. والله انت بالدنيا تعيش وتتهنى، والله تذبح بشرية على مود فلوس، باكر يعني نار جهنم شيقحمها شصخمها. والله هو ما مفكر عباله يموت ياكل الدود. روحك تروح على كس اختك، باكر ينشون ارضك هناك. والله صح. والله عمي خربوا العراق كلها من الخارج. والله العظيم لا شيعة واشرف من الشيعة والسنة وربع فلا اكو. القاعدة. والله بس عمي مو تجي ناس من الخارج تسوي هذا الحكي. الشيعة مو اني هسه اني والشيعة، اني مو سني، مو اني والشيعة إيه. يعني حتى الاخوان مو مثلنا. يعني اني هسه انا دهوب، سليمانية، اربيل، بصرة، السماوة، الرمادي، فلوجة، حصيبة، القربية، يعني ماكو مكان بالعراق اذا ما اروح اسبوع. الموصل مو جاية. الموصل انا ما استجرع علي، لان الموصل حكومته فيطي. ليش فيطي؟ جيج لو تنيج. اليوم تورطت وشيرت الشعر، انا مشيرها بشيره. ايه؟ لا البارحة طلعت شو بالليل يا خشنه. والله خشنه، انا مجرمه خشن يا اخوي. انت خشن. شعره خشنه. زين الشايب شلون قبل كان وياك الشايب؟ ايه على اساس مدللني عبالي خوش ادمي، وانا ساقط. يلا راح يصير كبرة العائلة وربي العائلة وربي. إيه. واني وين اني من التسعين اصقع. إيه. والله احمر ابيض خضر يابس بيره بانواع الق ادعية. والله هسه عبالك بالع لي بلوكه. انت ايش قد مواليدك حاضر؟ ما تأذي ما تروح من راحة. حاضر ايش قد مواليدك؟ 75 تسقيط. والله صحيح. والله تسقيط. يلا هيك شايف. يلا في امان الله. هلا هلا حبيبي، حبيبي حاضر. تصلون علي بسلامة. الساجدات، احنا لو نظل ساجدين ما حد. هلا.